بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديدة. اليوم نهضروا على واحد الجريمة عندها علاقة بمخالفة، جريمة عندها علاقة بمخالفة. كيفاش هاد القضية هادي؟ واحد الدوار ديال الصفيح تبنى بطريقة عشوائية، اي كان ساكن فيه واحد هو الاول، واحد السيد تيقول هو ولد البلاد وهذيك تابعه لهم من البلاد وبانها ارض الجموع وكذا كذا، وهذا الشيء كان في جنب المدينة، قريب جنب المدينة. بقى تيبيع هو هذيك الارض، تيبيع منها طريفات، اللي جا عنده اللي عطاه تيبيع ليه، هذا 100 متر وهذا 60 متر وهذا كذا كذا. هذوك الناس بقاو تيجيبوا صحابهم تيشريو من عنده، شوية شوية وحدين تيتراماو وتيبنيو بلا بالزمن وبلا خبارو، حتى ولا واحد الدوار ديال الصفيح مبني بالصفيح ومبني بالطين ومبني بشي بويتات ديال الياجور، ولا دور الصفيح كما تنقولوا، دوار ديال البرارك بجنب المدينة، ولا نقطة سوداء. نقطة سوداء لانه بداو تما دوك القرابة اللي تيبيعوا الشراب، تنسميهم القرابة، بداو الناس تيبيعوا المخدرات، ولا باش دوز من ذاك الدوار وانت براني غتعرض لشي حاجة، ولاو تخرجوا منه، تيتخرجوا منه اللي تيكريسيو في المدينة. وراك عارفين دوك دور الصفيح اش تيخرج منه. حنا ما تنتهموا حتى شي حد، ولكن المكان والحالة تعيشوا فيها وذاك الفقر المدقع تيعطي هذا الشيء هذا، الا اللي نجاه الله من دوك الوليدات. هنا بغيت ندير واحد الخرجه هي الاولى بغيت نهضر عليها. هاد دور الصفيح اللي كاينين دابا عندنا في المغرب، اللي هما دابا بدات المحاربة ديالهم، هاد استغلال الملك العام كما وقع في الدار البيضاء دابا، اللي خدامين تيحيدوا دوك الكراس ويحيدوا داك الشيء ويحيدوا هاد القهاوي اللي مخرجين سادين الطريق على عباد الله، والقهوة مخرج واخد ترمى على الملك العام واخد 4 متر و5 متر وساد على الناس باش يدوزوا. هاد الناس مالهم هادو؟ مال هاد الناس داروا هاد الشيء هذا؟ مال هاد الناس داروا هاد الفوضى هادي؟ هاد الشيء كلشي كان مخبر المخزن وباتفاق مع المخزن، كونوا صريحين، هاد الشيء كان باتفاق مع المخزن وخبار المخزن. حتى واحد اذا جينا نبحثوا ونمشيو دابا للدار البيضاء وما تيهدموا، حتى واحد ما خرج شي داك البالكون، داك الغطاء اللي تيديروا قدام المحل ديالو، وحتى واحد ما عمر قدام المحل ديالو ديال البيع والشراء ديالو وحط السلعة ديالو ومنع المارة باش يدوزوا، ما دار راسو الا باستشاره وبرضا ديال المقدم وديال المخزن وديال القيد، ديال المقدم وديال الشيخ وديال القيد. حتى واحد ما بنى شي قهوة وترى مع الملك العمومي وسد الطريق على الناس 4 متر 5 متر ودخل هو ديال القهوة، ما دارش غير هكاك، ماشي غير جاو دارها. ما انه ممنوع، الملك العمومي ما تيتكراش، والملك العمومي ما تيتبناش فيه، والطريق العامة ما تيتبناش فيها، ولكن تيبنيو تما وتيجي عنده تيقول عندي الرخصة، عطاوها لي المجلس. المجلس عارف القانون ممنوع، تيعطيوه رخصه بالمقابل، ما نبقاوش نخبيو وجهنا بالغربال، بالمقابل. مع ان القانون تيقول، انا كتبتها، انا خديتها من كتاب القانون، الحيازه لا تكون لغاصب لان وجه مدخله غير مشروع. هذا الحيازه ديال واحد الملك، اي ملك عمومي، راه ماشي في الملك ديالو، تيتسمى غاصب ديك الملك، وترى على ذاك الملك، وماشي بداك الترخيص ديال المجلس البلدي وديال المجلس القروي ولا هذا باش هو غيدير اللي بغا. حتى ديك الترخيص اللي عطاوه راه غير قانوني. علاش دابا واحد تيهدموا ليه، هو تيجبد الوراق تيقول ما انتم سيدي انا عندي الترخيص ديالي، هذاك الترخيص داو لك فلوسك، الدولة عندها حق تحيدك من تما، ما تقول له ترخيص لا مولاي، عطاك المجلس انتخبوا عليه، شوف بحال ذاك المجلس، المقدم اللي دورتي معاه ما بقاش ذاك المقدم، القايد اللي عطيت ديك النهار وقال لك بني مشى في حالته ذاك القايد. كنت درتي حجه عليه باش تتبعوا امام العدالة، كنت تبعتيه، قول هو اللي سمح لي، هو اللي عطاني، هو اللي مشيت عنده، واشنو عطيته وكذا كذا، رشوة يطلب لي وكذا وكذا وكذا. هنا تنقول بان هاد البرارك وهاد الدواور وهاد البناء العشوائي اللي وقع وهاد الترامي على الملك العام وهاد الغطراسه اللي كاينه وهاد الشوارع اللي عمرو بالبرارك وبالصنادق وبهاد الشيء تنشوفوا دابا تحيدوا في الدار البيضاء، كلها كان داخل فيها المخزن، كلها كان مساهم فيها المخزن. وتنقول هنا المخزن هما المقدمين والشيوخ وبعض القياد، ليس كل القياد، بعض القياد للاسف. هاد الدوار اللي قلت لكم تبنى واحد الدوار عشوائي، قال اللي جا تيبني البرارك وكذا والدور وبالطين وبالتبن وبالعراش وكذا، وتبنى ذاك الدوار ولا نقطة سوداء بجنب المدينه، كاع المصائب فيه. ناس اللي ما مساكن تمارتهم وحالتهم وديك السكنة ديالهم وديك الاحياء ديالهم جعلتهم الاغلبية ما قدروش يربيو ولادهم ديك التربية الحسنه، لان الاجرام تيعادي. وتنعرفوا دوك الدراري المساكن اللي عايشين تما، واحد في الدرب مسخوط الوالدين تيكون باقي شاب تيعادي بزاف الشباب اللي هما ولاد داك الحي ولاد داك الدوار، تيعاديهم تيگريسي وتيجي يفتخر بانه في l'agression راه دا وربح ودا فلوس وكذا وكذا، والاخر تيتصنت ليه تيوليك بحالو. واحد تيشعل joint تيعلمهم كلهم يكميو joint، واحد تيشعل كارو تيعلم دوك الدراري يكميو الكارو، تيتعلموا ديك الهضرة بيناتهم، ديك الهضرة بيناتهم، ديك الهضرة الخايبة تيوليو يهضروا بها. وتنقول الناس اللي ساكنين في دور الصفيح وساكنين في دوك الدواور في دوك البرارك، تنقول الشباب ما تتابعوش دوك الشباب العوج اللي عندكم تما ولاد حومتكم، دوك الحشيشيه ودوك السكيريه ودوك اللي تيگريسيو. لا، انا عارف انه كاين شباب الان تيتفرجوا فيا في دور الصفيح، شاد portable تيتفرج، ولكن نقول لكم راه دور الصفيح خرجوا منهم رجال. الخيريات خرجوا منهم رجال اصاحبي في الدوله، خرجوا ناس كبار، اساتذة كبار. ديور الصفيح خرجوا منهم ناس كبار. انايا في واحد كبرت في واحد الحي سميتو ديور المخزن، كان ديور والو، غير صابتهم فرنسا حطتهم تما، خرجوا منا ناس كبار، رياضيين، اساتذة واطباء كبار. وتنقول ديور الصفيح خرجوا منكم ناس كبار، ناس كبار، خرجوا منكم ناس كبار. جدودكم كانوا في المقاومه، كانوا مقاومين. بواتكم كانوا رجال عمرهم ما عرفوا المخزن ولا عرفوا ال commissariat ولا عرفوا شي حاجه، وعيشوكم عيشه الحلال. خرجوا رجال ولا في دور الصفيح كونوا رجال. خليو دوك المهمشين هذوك المسخين اللي تما في الدور تيدور عندكم تما وشادين قرعه l'alcool وتيتلوى كذا ما كذا. انا ماشي تنهينكم، هذاك الشيء عشنا فيه وكبرنا فقراء الحمد لله، ولكن كنا رجال. كونوا رجال وبعدوا منهم. في دور الصفيح وافتخر، في دور الصفيح وافتخر، والدور الصفيح وافتخر. واحد الدوار تنهضر عليه انا، جالي واحد خينا صحيح كان في البادية وجا سكن تا هو في ذاك الدوار، دبر على براكه وكذا وكذا وجا سكن. هضر كما تنقول لكم ديما، هضر مع المقدم والمقدم ميك عليه، قال لي غنبني واحد المبيحيل هنايا والدنيا هانيه وقيوتك راه كاينه. القايد قال لي ولا المقدم قال لي ولا صاحبي راه القايد يخرج كذا كذا، خصك تشوف مع القايد. قال لي انا غنشوف مع غير انت بغي ليا وكذا كذا، وحل لي الباب وصاوب ليا، صابوا مع القايد صابوا مع كذا بدا. هنا تنقول واحد القضيه، انا والله ما تنهينا القياد ولا تنهي اعوان السلطة اللي هما المقدمين والشيوخ، ولكن تنقول بزاف منهم اللي داروا مشاكل في البلاد، بزاف منهم اللي خلاو. كاين واحد الدوار من واحد سيدي قاسم سميتو دوار الباشا، تيقولوا واحد الباشا هو اللي بنى ذاك الدوار وسماه دوار الباشا. عطيت ذاك الباشا كانوا تيعطيو الناس يمشيو يبنيو دوار عشوائي، لا طرقان مصاوبين لا بنيه تحتيه، غير برارك وقزاد. هذاك الشيء شكون اللي سببه؟ واحد الباشا تما قال لك جا اللي بغى. وعندنا واحد الدوار في القنيطره بناه قايد بلا ما نقولوا سميتو، تيقولوا مات، بناه قايد استطاع يبني دوار. كانت واحد الارض عند واحد خينا تما في جنب المدينه، داك خينا بغى يستغلها، قال له انا ندخل معك في القضية او لو تيبيعوا الارض والبراك تسمعوا على سميتو دوار فلان، قايد اللي بناه. كان لي شي واحد تيبني بلا خبر وتيمشي ليه، علاش بنيتي هنا كذا كذا، تيتهلاو فيه ميك حتى بنى دوار هذاك باشا هذاك قايد. احتراماتي للباشوات والقياد اللي تيحترموا نفوسهم واللي يدخلوا لواحد المدينة وخلاو واحد ال palmarès ديالهم، خلاو عليهم اخبار زوينة وهضره زوينة ديال الناس. كاين عمال وبشوات وقياد اللي خلاو في شي مدينة البصمات ديالهم ديال العمل وديال الوطنيه، وكاين شي وحدين اش خداو بها؟ داو خداو وخربقوا الدنيا، وكما قلت لكم خلاو دواور ديال دور الصفيح ومشاو راهم ماتوا وكل ولادهم حرام، راهم مرض، كاين اللي فيهم مرض، ولادهم خرجوا مساخيط مبليين شي بليات ما كاين شيء. انا تنكون صريح في هذا الشيء هذا. هذاك جا اللي قلت لك ذاك القوي، ذاك البدوي القوي جا سكن تما ودار واحد المحل ديالو. في هذاك الدوار كانت واحد خيتي تدير الوساطة، عزكم الله، كان عندها العيالات وتيجيو عندها الرجال، والفاهم يفهم. هو كان تيحميها، كان تيحميها. ربما بعض المرات تيجيو في الليل شي وحدين ويهجموا عليها من دوك السلاكط اللي تيدوروا في الليل او شي سكيريه، وكان تيحميها لانه هو كان صحيح، كان صحيح، والصحة ديالو كان تيبينها، اي تيهز الاثقال ومعروف عليه صحيح ومعروف عليه خطير ومعروف كذا كذا، وكان تيحميها. تنقول لهم بالفرنساويه les sbires، تنقول لهم بالدارجة سبيره، اي عساس على المراة اللي عندها الداخل الفساد. من بعد بدا تيبيع الشراب، تيبيع الشراب، تيبيع الخمور، وما اكثرهم تيبيعوا الخمور. حنا تعرفوا هاد الناس اللي تيبيعوا الخمور بدون رخصه في الدواوير في كذا، تيكونوا اولا عندهم سوابق، تيكون صحيح، تيكون عنده السوابق، تيكون مسخوط الوالدين، خصو لابد ما يكون مسخوط الوالدين، ما قرا ما دار حتى حاجة ومدارز مع والديه، تيكون السخط وتتكون الصحة، وتيكون مدوز الحبس، وتيكون قاد يدوز الحبس، داخل خارج داخل خارج داخل خارج. هذاك السيد اللي قلت لكم كان تيبيع الشراب، كان بعدا خدام مع هذيك خيتي، من بعد ولا تيبيع الشراب الخمور. الشيبة هذا وقتها، الشيبة زوينة، داروا لي اتي بالشيبه اليوم، الشيبة زوينة، الله يطول عمركم بصحتكم. انتم راه حاطين القهوة دابا وحاطين اتاي، انا عايق بكم. فاش كنا في هذاك السيد بدا تيبيع الشراب، ما بقاش مع ديك خيتي، مع ديك. انا قلت لكم واحد المرة واحد الناس يقول لك ما تقولش خيتي، خيتي هي ما تنقولش شي مرة باش نحتقر شي وحده او نحتقر شي وظيفة ديال شي وحده او شي عمل دارتو شي وحده، ما تنقولش سيداتي وما تنقولش اختي، تنقولوا خيتنا، تنقص منها. هذيك خيتنا كان معاها وما بقاش منها، وبدا تيبيع الشراب. شوية شوية شرا واحد السيارة ودار ال permis وشرا واحد السيارة وبدا تيبيع الشراب بالسيارة، اي متجول، بائع الخمور متجول. في الليل تيخرج طوموبيلتو، هادو تيشربوا يعطيهم، هادو تيعيطوا ليه بالتليفون، هو خدام. تفضح، دخل الحبس عده مرات على هاد الخدمة. دخل على الخدمة الاولى اللي جا عليها ديال ديك خيتي، مشى للحبس وخرج، ضرب والجرح وكذا وكذا. ومن بعد ولا تيشدوه البوليس على ذاك الجدارميه، البوليس على ذاك تيلقاو هاز الخمر، ويطيح ليه واحد الفكرة مزيانه، ما بقاش تيدير الخمر، ولا تيخطف البلايص، خطاب ديال البلايص، ولا تيخطف البلايص. خلال ديك الخدمة ديالو ديال خطف البلايص، يهز من هنا لهنا اللي هي غير قانونية، ولكن اللهم احسن. بزاف الناس تيخطفوا البلايص في السيارات ديالهم، ولكن الا جيت تشوفهم ما عندهم ما يديروا، ما عندهم ما يديروا، تيخطفوا البلايص، تيهزوا من هنا لهنا. راه تشوفهم في الدار البيضاء وفي الرباط وفي سلا، الناس تيهزوا، الناس المواصلات تيكونوا قلال في بعض الاماكن، هما تيتكلفوا تيهزوا تيديو ليهم. بقى تيخطف البلايص وتعرف مع واحد السيدة، تعرف معها خلال المهنة ديالو وتزوج بها عادي، تزوج بها وولد معها بنت وولد، الولد هو الاول بعد ولد بنت، ولكن بقى غادي في السيرة ديالو. بعض المرات لا كان شي شراب بغى يهزو شي واحد من جهة لجهة تيعيطوا عليه، كان صاحب المهام الصعبة. شي واحد عنده شي كيف بغى يهزو من دوار شي دوار تيعيطوا عليه، هو كان عنده هاد المهام هادي زيادة على المهام اللي عنده ديال النقل بدون رخصه وخدام به. وكان بلي البليات ديالو اللي هو في الليل ديما مع صحابو، واخا تزوج ديما شراب، ديما قصاره، الفلوس موجودة، كذا كذا، عايش في واحد العالم ديال دوك صحابو اللي تا هما ساكنين في دوك الدور ديال الصافي، اللي ساكنين في دوك الدواور، راكم عارفين، في دوك النقط السوداء. هو باين تما كبطل، صحته مخدمها الوقت اللي تحتاجها، وخدمته راها باينة، وزعيم وكذا وكذا. ما داش في ولدو اللي ولد مع ديك المراة هي وبنته، ما داش في ولدو، دخلو شي شوية يقرا في واحد المدرسة ابتدائية، دخلو يقرا. الدري ما كانش عاطي اهمية لداك الشيء، ما كانش عاطي اهمية للقرايه. الدري باه ما ديهاش فيه، هو ما داش في القراية تا هو، وتا هو خرج بحال باه، تا هو تيتشاجر بزاف الشجار وتيدافع على نفسه بنفسه، وضربو جرح وخرج من المدرسة. وما بقاش تيقرا ولا تيتسخر مع باه. بعض المرات باه تيديه معاه شي مهمة ديال غادي باش يدوخ به الجدرميه ولا كذا في الطريق، انا غادي غير بالعائلة، هو هز معاه الشراب وهز معاه الكيف، وبقى الدري هكاك دي خرج خاوي الدري. ولكن من كبر ولا عنده 18 عام دار واحد الحرفة بحال ديال باه، بقى تيبيع الشراب، دار واحد البراكه وبدا تيبيع فيها الشراب، رغم انه كان عنده 18 عام او 19 عام. داكشي اللي دوز دوك التجارب جات منه واحد الدري قبيح واعر ودابز، وتا هو في مجروح في وجهه وهضرته قاصحة، وهادشي اللي جعلو يميل ديك الخدمة. ساعدوا باه، ساعدوا باه. تا ما بغيتيش تقرا، اش بغيتي دير؟ بغيتي تبيع الشراب؟ والله يعاونك اسيدي وبيع الشراب ودبر راسك دخلتي للحبس. فعلا داك الدري ولا مرة مرة تيتشد تيمشي للحبس، ولا تيخرمز، مرة يبيع المخدرات والشراب راه هو ديما تيبيعو، طاح في يدو شي كيف يبيعو، طاح في يدو شي حشيش تيبيعها، شي قرقوبي تيبيعو، والدري خدام على راسو. وراه تيجي الحبس تيمشي للحبس، وباه تيدي ليه الكفيفه، باه تيوصل ال gardien، راه تيعرفوه ال gardien تيمشي تيعرفوه، اهلا اهلا شعيبه، لاباس شعيبه بخير. وراه هذا كان عندنا مسكين، وتيقول تهلاو في الدري، راك شتي انا كنت مشدود كيفاش كنت معاكم، راك ربي عفا، ها تهلاو ليا في الوليد راه مضروب بعام، الله يرحم الوالدين. تيوصي على ولدو زعما جايبو الكلية تيوصي عليه ولا يجيبو الجامع. الدري ولا في الحبس ولا في داكشي، وبقى غادي في الطريق ديالو، عنده صحابو بزاف، وما بين صحابو تصاحب مع واحد الدري كان تعرف معاه في الحبس. داك الدري كان دوز واحد عام ونص ديال الحبس، كان تا هو business تيخرق في المخدرات، تعرف معاه. ولكن داك الدري من خرج ما بغاش يرجع لذاك الميدان، رغم الاخر بقى شادو تيقول لي اجي خدم معايا وندبروا بجوج، قال لي لا خويا ما ندخلش داكشي، هذاك الشيء فيه غير اللي صورتيه تمشي للحبس تخسرو، اللهم اخويا خليني نمشي للبني. الوالد كان عنده بناي، قال لي مشيت انا نخدم في البني وداك الشيء. مشى داك تيخدم في البني داك الولد، ولكن داك الولد رغم تيخدم في البني وباه معلمو شوية البني وعنده الخدمة موجودة مع باه ولا معلم، ولكن بقى مصاحب مع هذاك تلاقيهم الخمر، حتى هذاك الدري واخا مشى للبني تلاقيهم الخمر. الاخر الخمر عنده موجود، من تيوصي تيقول وجد ليا تيوجد ليه، وديما هو يسكر عليه وداك الشيء. ولاد الحي ولاد الدرب ولا حي واحد ولا دوك الديور راكم عارفين هكا حياتهم هكا غاديين. الحابل بالنبيل، تلقى واحد مثلا تيخدم بدراعو ولكن في العشية تيجي للقهوة فيها المساخيط، تلقى واحد تيخدم بدراعو ولكن مصاحب مع شي واحد عاد الشرابات، قليل اللي تيسلك وتيولي يمشي لخدمته ويمشي للجامع ويمشي لهذا، حتى تيمرض وتيكبر، حتى تشوف غادي للجامع جايين غادي للجامع تيجي. الله يحسن العوان. المكان فين ساكنين، علاش نهضروا على ديور الصفيح و les points noirs، هذوك النقط السوداء ودوك الديور العشوائيين، هذا اش تنهضروا، اش تيعطيونا اش تيعطيونا اش تيعطيونا هادشي تيعطيونا. والولاده الولادة الولادة بكثرة، الولادة بكثرة، التعدد ديال الدراري راه تيهلك، التعدد ديال الدراري تيفقر، فقير وتتولد ما عندكش وتتولد. علاش اصاحبي علاش تتولد؟ واش تقسيم داك اللي قال لك الدري تيزيد برزقو، غتكذب عليك، الدري تيزيد برزقو، واش تقول عندك انت تحطو؟ واش من تيولي باعي متجول عنده 4 الدراري صافي مستقبله مشى والدراري تكرسوا كلشي مشى، ما عندكش واحد بارك عليك تدير لهم العش وديروا فين يكونوا وفين يعيشوا. نعطيكم واحد المثال ديال واحد السيدة، والله الا خصني نقولها، واحد السيدة تنعرفها تتخدم في الديور، تعرف راجلها والو مع الطالب معاشو، والاغلبيه ما تيخدم شيء غير جالس، المرض والخدمة ما عنده شيء، ولكن هي تتخدم في الديور وعنده ولد وبنت، عنده ولد وبنت. وهاد السيدة تنعرفوها ان كانت بعض المرات يعيطوا عليها تجي تعاونهم في الدار، لانها تدور على الديور تجي تعاونهم في صابون في كذا في كذا في كذا في كذا. وكنت تيجي وكنت انا تنوصي باش يتهلاو فيها، لان تنقول الله يحسن العوان. وسولت موالين الدار واحد النهار، قلت لهم السيدة ما بقاش تجي، قالت لا راه حامله وغتولد، حامله وغتولد، وكاريه في ديور الصفيح، وكاريه في واحد الدوار، كاريه براكه، كاريه براكه، وعندها ولد وبنت. انا شفتهم وباقيين صغار وتتخدم غير في الديور، وقال لك حامله غتولد. لما غتولد هاد المراة هادي غتولد عباد الله، خصها تشد تردعو، خصها تجلس في الدار، الراجل راه غير راجل، تردعو تجلس في الدار. ومن الاسئلة اللي سولناها وفي التليفون وتنهضر معاها، قلت لها دابا كي غديري مع الدري اللي غيتزاد؟ قالت لي وفرج الله. قلت لها خصك تشوف بعد من تخلي باش تخدمي. قالت لي واسي خرج ما عندي من نخليه. كيفاش ما عندي من نخليه؟ تخليه لراجلك غير رضعوه، الدري باقي صغير الحليب، الدري خصو au moins 6 شهور على الاقل، راه خص عامين هي في الحقيقه، 6 شهور على الاقل ديال الحليب ديال مو، وانت ما كايناش في الدار من الصباح حتى العشيه، والدار والراجل عيان غير جالس، والكرا كي غدير؟ صافي دير بهذا الولد اللي زدتي، هاد الدري اللي خلق اللي غيتولد، صافي تحطمتي، مشيتي، ساليتي، صافي خرجي هزيه بقيت تسعي به كيما تنشوف شي وحدين هزه واحد هنا وجره واحد هنا، خويا عاوني يا خويا، دير لها وجه الوليدات. وانا قلت لكم تفرجوا في القنوات وشوفوا واش تيقول لك الناس ديال الدار البيضاء، انا بوليداتي وكاريه وغنطلقها وسط الدراري. وعلاش؟ علاش؟ كاين الكينه، كاين العمليات، كاين بزاف ديال الحوايج. نكملوا. هذاك الدري تصاحب معاه، وذاك الدري تيمشي للبني. وهذا واحد النهار ذاك البناي راه هو اللي قال، نسميوه البناي، البناي هو اللي قال راه عندي واحد البنت خليله ديالي، ما بغيتش نقول لك السميه، قالوا لي ما تبقاش تقولها الناس جالسين مع ولادهم، خليله ديالي وعندي بها علاقة وحتى هي تتشرب وغنجيبوها تقصر، حيت شاف الاخر تيجي معاه واحد قيتي، قال لي جيبها. جابها في واحد النهار وجابوا الشراب وجابوا كما تتقول هي في المحضر ديالها، تيقول بانه جابوا كرتونة ديال الجيعه ديال البيره، وتيجيبوا 4 يترو ديال الخمر الاحمر. اذا كرتونة و4 يترو ديال الخمر الاحمر، هما 3 غيشربوا هادشي كامل. شتي داك الكاميو ديال الشراب، حنا كنا تنقول حنا البوليس، شتي الكاميو ديال الشراب من تشوفوا قدام dépôt الشراب او قدام البار تيحط الشراب. انا كنت نقول للدراري حنا دايزين تنشوف الكاميو تيخوي الشراب، dépôt الشراب اللي هو تيبيعوا برخصه، تنقول لهم هذا الكاميو هذا يخلي شي 10 في الحبس، هذا الكاميو ولا يخلي واحد 20 في الحبس هذا الكاميو هذا. ومن تشوف شي وحدين هازين شراب، كارطونه شراب غاديين بها في شي طوموبيل، تنقول هاد الليلة هذه غتخلي هاد الناس شي في السبيطار، شي في الحبس، شي في الدار، شي غياكل العصا. لابد الخمر تيخلي شي مصيبة. جابوا كرتونة ديال البيره فيها 24، حنا تنعرفوا نحسبوا داك الشيء، عندنا دراية، وجابوا 4 لتروات ديال الشراب تتقول هي، وخداو الكيف وخداو الحشيش ومشاو لواحد البرتوش، واحد بريتش ديال داك خينا ديال البزناس، مشاو تما ودخلوا وبداو تيشربوا، بداو تيشربوا، تيقول كملوا داك الشراب، تتقول هي بالمحضر ديالها كملوا الشراب تشاو وكذا وكذا، لانه بداو مع 4 العشية وما كذا، في الليل كملوا الشراب، مشاو ما كاين مشكل، الاخر عنده الشراب موجود، هذاك الشراب خداوه من ال dépôt ديال الشراب، من المتجر ديال الشراب، الاخر عنده الشراب، قال لي هذا الشراب غنهزوه. وكان ديك الساعة دخيله كانت عنده واحد الطوموبيل، هذيك الطوموبيل كان تيخدم بها باه وخلاها ليه، الاخر تيدير بها حتى هو تيهز بها البلايص، ولكن تيهز بها الشراب، الحرفة ديال باه تيفرق تما بها الشراب. شي واحد حتى هو خدا داك الشيء اللي كان عند باه، خدا هو نفس الحرفة اللي كان تيدير باه قبل ما يتراجع، هو اللي تيقلب على الحلال ولا تيديرها هو، حتى هو صحيح بحال باه، لان من الجينات ديال باه خلاهم ليه في كل شيء. وهزو ديك الطوموبيل اللي عنده وركب حداه صاحبو البناي، ومشاو تيشربوا في الطبيعة في الليل تيشربوا في الطبيعة كما تتقول هي، خرجنا للطبيعة، خرجنا للطبيعة. واحد الدري كان عندنا في الحومه مسكين الله يرحمه راه مات، كانوا مسميني واحد السمية بحال لصاق، تهضر معاه يلصقك، مسمينو لصاق، هما مسمينو هضره اخرى، ولكن تيقولوا نقولوا غير لصاق، تهضر معاه يلصقك. هاد الذكر ديال الطبيعة. وهاد الدري واحد النهار هو كان ماشي باسل، هو كان حماق مصوتي وباسل وتيدخل الحبس ويخرج، جمعت فيه الكمائل كما تيقول. وكان داك الدري واحد النهار تيشرب قدام واحد الدار، جات واحد مولات الدار عندهم الدروج الدريجات، جالس في الدريجه قدام الباب، جات مولات الدار هزه البقوله، بقوله خضراء بقى ربيع، هزها البقوله، قالت لي وحيد من هنايا انت ما لقيتي فين تشرب، ودخلات لدارها. هي دخلت ولدها خرج، وقال لها داك الدري اللي كنت الله يرحمه، قال لها صافي صافي وسيري طيبي البقوله ديالك صافي. دخلات قالت لولدها ويخرج ولدها، لما خرج ولدها. تيعاود لنا، هز واحد العود في يدو تينقي سنانو. قال لي: صاحبي، انت ما لقيتي فين تشرب قدام الباب. هو يشوف فيه، شاف تينقي سنانو، قال لي: واش بعتي طبيعه؟ صافي كليتي الطبيعة مزيان. زعما البقوله اللي دخلت تمو. قال لي الطبيعه، قال لي شبعتي طبيعه، جيت تهددني انا ان البقوله في الطبيعه. الله يرحمه مسكين، مات موتى، راك عارف كيفاش الموتى ديالهم بلا ما نذكروه. مشاو للطبيعه. تتقول هذيك في المحضر ديالها، انا نقول لكم علاش تقول في المحضر ديالها، انها غتوقع مصيبة ديك الليلة هذيك. مشاو بداو تكملوا على الشراب. هذاك البني غلبوا الشراب، غلبوا الشراب، خرج تيرد، خرج من الطوموبيل وخرج مشى تيرد، حاشاكم، تيرد من فمو ومتكي على ركابيه. شوية شوية عيا، هو يتكا، تكا غير في الارض، غير في الخلا. الاخر مشى تكا، قال ديك خيتي، قال لا، خليه دابا يفيق، خليه يرتاح، خلينا نشربوا. بقى يشرب معها وهي تبان ليه فكره، بانت ليه فيها. قالت لي لا، انا تنهضر بالرموز، عافاك الاطفال. قالت لي لا لا، انا تنبغيك وكذا، وانا راه بغيتي كاع نتزوج بك ما نتزوج بك، وهذاك راه عسكري، راه بناي ما في الدوش، وانا الفلوس وكذا، واخا بزناس انا قاد بشغلي، هو ما في الدوش وكذا كذا. قالت لي بعد مني، بعد مني. تشد هو وياه على اخر، واخا هو شارب. خرج فاق، هو يجي عنده، لقاو تيتزايدوا في السيارة لداخل. قال لها مالك؟ قالت لي هذا راه خاينه، اش كاين، اش كاين، اش كاين؟ هو في، قال لي صاحبي انت ماشي راجل، والله انت ما راجل. انا نهضر لكم ديك الهاوس ديالهم، ديك اللغة ديالهم تعرف ليها. قال لي انت صاحبي ماشي راجل، انت سمعت، انت دريه خلينا معاك، بغيتي دير لها لك بقى تخدم معايا. قال الاخر مالك انت كاع؟ يلاه من دريه، هبطوا لي من طوموبيلتي كاع. قال لي نهبطوا من طوموبيل، سير بحالك. قال له مالك؟ هما يتشدوا. هذاك البناي واخا هو KO سكران قويصح شويه، عطى الاخر واحد البونيه. البنت هبطت من الطوموبيل، الاخر تشنق هو وياه، الاخر طلع لطوموبيلته والاخر هاجم عليه، ماشي هاجم عليه، يدبزوا بعضياتهم باش ما نخليوش الدفاع الشرعي كما قال واحد. الاخر شد معاه، الاخر من طوموبيلته شنق عليه، شنق عليه من الطوموبيل، مدخل ليه راسو تيضربو، الاخر تا هو تيضربو. وهذه هما تيدافنوا او تيدابزوا كما تنقولوا، هما سكرانين بجوج. الاخر اش دار؟ démarra وزاد، زاد وشنق عليه، زاد. الاخر بقى جار، هو غادي م démarrer في داك الخلا، غادي م démarrer. الاخرى بقات واقفة تما غادا تتفرج فيهم. الاخر هو يطيح، الاخر من طاح، الاخر اش دار؟ دار marche arrière، هو يطلع فوقه وبقى تيمشي وتيجي فوقه الطوموبيل وتيعاود يضربه، ضربه واحد الضربه. شوف واش ال pare-chocs او بشي حديده او كذا الطوموبيل، هو يفتح ليه البطن ديالو، اي ان ما داخل بطنه خرج لبرا. صافي خلاه تما، صافي وزاد في حالته. بقات البنت تما تتغوت تتغوت، الاخر مرمي قريب للطريق، لانهم جروا، كانوا خارجين على الطريق ومن جروا غادي به للطريق، لان الاخر بغى يخرج الطريق ورماه بجنب الطريق. الاخر شافت الاخر دوك الدمايات وفي كرشو محلولة وداك الشيء، بقات تتغوت وسلتت مشات في حالتها. الصباح ديال شي وحدين من تما لقاو هذاك طايح على الدرك الملكي، البلاصة ديال الدرك الملكي، على الدرك الملكي. جاو لعين المكان، الدرك الملكي حسب المعاينة اللي شافوا عرفوا بان حادثه سير، بان لهم بان حادثه سير، اي واحد مضروب بجنب الطريق وضربه سيارة بجنب الطريق. ربما مع الربيع وداك الشيء ما شافوش المعاينة مزيان، ربما قالوا هذه حادثه سير، شي واحد ضربه، لان ضربه طلع فوقه عاود طلع فوقه، حسبوها حادثه سير. ربما من حقهم، هنا كاين البنوات والروايد وكذا، مات في السياره، حادثه سير. داو داك الحين لقاو عند بني la carte nationale ديالو، ومشاو عند الجدارميه، مشاو عند البوليس حسب العنوان ديالو، ان الدرك الملكي تيبغيو يدخلوا الحدود ديال البوليس، يمشيو عند البوليس. تيبغيو البوليس يمشيو شي خدمة عند الدرك الملكي، تيمشيو البوليس عند الدرك الملكي. هذا قانون تحديد السلطات، كل واحد عنده السلطة ديالو، تنأكدها. ضباط السلطة القضائية مفتشون لتهمهم الامر بانه تبغي تمشي دير واحد العمل في الحدود ديال الدرك الملكي، عند الدرك الملكي، في الجهة في كان السلطة ديال الدرك الملكي، اتصل بالدرك الملكي. وكذلك الدركيين بغا يمشيو يدخلوا للمدينة يخدموا شي affaire، شي قضية غيخدموها عند البوليس، يتصلوا بالبوليس. بعض المرات تكون شي اغلاط، بعض المرات كنا تلقاو تنكونوا دايزين خدامين، تلقاو الدرك الملكي قدام شي دار تيقوم شي عمل، وتيجيو الاخوان تيقول ما علمتوناش، ما علمتوناش او كذا وكذا. لابد من مرافقة الدرك الملكي للشرطة في ال territoire ديالهم، ولابد من مرافقة الشرطة للدرك في الحدود ديالهم، حدود السلطة ديالهم. هادشي راه معروف. انا تنذكر بعض الشرطيين ما تمشيوش بلا بيهم في كل بلاصة، وتيحميوك وتيعطوك معلومات وتيقول لك اش كاين اش كاين. الدرك الملكي جاو عند الشرطة قالوا ودي هذا السيد راه بقينا مقتول، ولا يستبعد ان حادثه سير، ربما حادثه سير وراه مقتول وكذا وكذا. بغينا نخبروا العائلة ديالو. مشى معاهم البوليس، مشى معاهم واحد العميد صاحبي اللي ذكرني في هذه القضية هذه وهضر لي عليها مزيان. مشى معاهم، دقوا عليهم، خرج واحد السيد من عائلتهم، خرج حتى هو تيخرمز، خرج قال ليه السلام عليكم. السلام، هذه الدار فلان؟ قال لي ايه دارهم. فين با؟ قال لي با ما كاينش. فين يمو؟ قال لي مو كاينه. قال لي هذا الكار ديالو؟ قال لي ديالو. قال لي راه لقاو ميت. كيفاش ميت؟ قال لي مقتول، قاتلو شي واحد ولا ضربه شي طوموبيل، المهم راه في مستودع الاموات، وغادي تجيو عند الدرك الملكي، هما تجي مو وتجي با ويجيو عند الدرك الملكي يديروا المحاضر ديال التعرف ديالهم وكذا وكذا وكذا. هذاك خينا اش قال لهم؟ قال لهم كيفاش دابا، واش هو مقتول؟ قال لي ما عرفوش. الدرك الملكي تيقول ربما حادثه، ربما مقتول، راه البحث غادي، حنا غادي نعلموكم عليه، ان انتم تعطون معلومات ما عم تيكون فين تيكون فين كان. والو داك خينا قال لهم هو تعرف كل شيء مع عائلته. قال لهم نمشيو نشوفوا ديك خيتي الخليله ديالو، راه ديما معاه واحد خيتي سميتها فلانه، هلا نقولوا سميتها الكبيرة، سيروا شوفوا الكبيرة ديك السمكاره راه ديما معاه، راه البارح كانت معاه، هذاك شافها معاه لان تتكون معاه، شنو سولوها؟ قال لي فين ساكنة؟ قال لي راه ساكنة في واحد الدوار، ما عرفتش انا الدار فين كاينه بالضبط كما تيعاود ديال العميد. قول لهم الكبيرة، مشهورة الكبيرة، كبيرة المخطه، قول لهم راه واحد خيتي راه تتكون، قول لهم صاحبه البناي اللي تتكون مع البناي، مع ولد البناي على باه. اخرين قالوا واش صاحب الدار؟ قال لي لا. خداو هاد المعلومات ومشاو مع الدرك الملكي تيقلبوا على هاد السيدة، قلب ما تقلب، دار بدار حتى وصلوا لها. تيقول داك العميد بانهم وصلوا لها، خرجت بواحد ال survêtement مبسخه، حالتها حاله، ريحه الشراب عاطيه منها. خرجت قال لها لاباس، انت بخير؟ لاباس. تعرفي داك ولد البناي؟ قالت لهم اه كنتي معاه البارح. المهم كنت معاه انايا، كنتي معاه؟ كنت معاه. شنو العلاقة به؟ وما عندي علاقة بيني وبينه، ديما معاه، وان شاء الله الا كتب الله نتزوجوا، ولكن المصيبة ديال البارح صافي ما بقيتش معاه. قال لها غتمشي معنا، داوها معاهم، مشات داوها l'APJ باش ياخذوا معلومات اوليه، باش غيشوفوا ديك الساعة الوكيل اش غيقول. داوها، عاودت لهم واحد القصة كما عاودتها لكم. قالت لهم انا المهم كنا تنشربوا، السيد سكر، ولد البناي اللي معايا سكر، سكر خرج تيرد تيرد، بقى متكي في الارض، مع نيت الحال دافيك. قال لي الناس، قال لي خليه متكي دابا يفوتوا الحال. انا بقيت هكا في السيارة. قال لي اجي تشربي؟ قلت له انا نشرب معاك زعما هانيه، نحاسبه بحال خويا حيت هو صاحبه، وبغى يبقى يخدم معايا شي خدمه. وقال لي انت نبغيك وانا باغي نتزوج بك. خويا اسمح لي انا تنتزوج، انا السيد ها هو زعما صديقي وني ناوية معاه ان شاء الله مستقبلي، ها هو تنشرب ما تنقصر معاه، انا ديما معاه. باش نبدلو نمشي مع واحد اخر ما يمكنش، واخا انت عندك الفلوس ما يمكنش ليا، انا عندي قيمتي وعندي شرفي. تجي الهضرة ديالهم تيهضروا بحال هكا تيهضروا. ايوا المهم بديت دارت شوية الطوموبيل ديالو، جرو بقى تيدوس فوق في السيارة، تنغوت حشومه هذيك حشومه، ما داهاش فيا وزاد في حالته خلاها تما. خويا خفت راسي نولي انا متهومه. جيت اخويا لدارنا، صافي جيت دارنا وقلت انا مريضه، امي مريضه، حتى هي امي راه مريضه، انا خصني نقابل الوالده، وجيت شاربه. قلت اخويا نريح ديك الساعه، فرج الله غدا يفرج الله، ها انتم جيتوا عندي. قالت لهم القصة كاملة. خبروا النيابة العامة في شخص نائب الوكيل العام. قال له وصلنا؟ قال له puisque هادشي في هذا الدوار، ان الدوار تابع للبوليس، باش نسهل لكم المهمه. قال رجال الدرك عطيو للبوليس، لان ما دار تقرير في الاول في حادثه سير، ربما هو شاف هذا التغيير عطاه، قال لهم عطيوها للبوليس. شدوها la PJ وما شدوا l'affaire، شدوا هذه القضية وبداو البحث من الاول، ومشاو جابوا ديك خينا وجابوه. اش تيقول هو؟ وفعلا انا مشيت معاه، ماشي كنت معايا، كان معايا هو سكر، خرج طاح، صافي. انا بغيت نمشي في حالي، فيقت، قلت لي غنمشي في حالي. قال لي لا، تبقى معايا. قلت له اخو ما نبقاش، انا نمشي في حالي، صافي. الليل هذا الصباح قرب يطلع، والصلاة على النبي، دار فيا، بغيت تيقول لي ما تمشي الصحة، ما تتخيتي هذه، بغات تتحاماو عليا، بغات تحاماو عليا بجوج. المهم انا تنطت من الطوموبيل وبقى شاد في الطوموبيل وزدت في حالي. بقى تيخربق، تيكذب. هذه الهضرة الاولى، كلام اللي تيقول تيبرئ نفسه انه بغى يمشي في حاله، ما خلاوش يمشي في حاله، ما يمكنش، والاخر سكران KO. ولكن بعد بحث وتعميق البحث اعترف بما نسب اليه جملة وتفصيلا، وقال انا شديته وطلعت، ولكن مع الشراب انا مع ضربني انا ما شعرت، طلع لي الدم. المهم رجعت عليه في الطوموبيل جوج مرات ومشيت في حالاتي. مشاو جابوا السياره، تلقاو السياره، رغم انه حاول يغسل السياره، باقي الدم في السيارة من الجوان تحضر الرويد، لانه داز لي عداتها مرات، عداتها مرات. ومشاو للحبس، مشى للحبس وتحكم 30 عام. هذيك تحكمت بعام، اللي كانت معاهم عطاوها عام، دخلوا فيها الفساد وكذا وكذا وعدم اخبار، عدم المساعدة الشخص في حالة خطر، كدخلوا كل شيء داكشي، عطاوها عام او دوزت عام كما تيقول لي هذيك، دوزت عام، دوزت عام ديال السجن كامل. علاش قلنا هذه القصة ديال اليوم؟ ربطناها بناء العشوائي. ما عطاو اب الاول وما قلت لكمش ونسيت ما قلت لكمش واحد القضية مهمه. هذا البناي هذا اللي تقتل، خوه كان قبل منه تا هو تقتل في نفس دوك الدواوير، تا هو تقتل بجريمه. وشكون اللي قتلو؟ قتلو الاطراسي. والاطراسي غادي كلكم بغيتوا تعرفوا واحد الناس شكون الاطراسي، وغادي تعرفوه. وعندي المسطر ديال الاطراسي حمود، اللي تا هو ولد ديك المنطقه، واللي تا هو المجرمين المشهورين في الجهة ديال الغرب الشرده بن حسن، واللي هو باقي في حبس السنطره. تا هو قتل، وقتل اكثر من مرة هو العائلة ديالو وخوته كاملين خرجوا الاجرام. وعلاش خرجوا الاجرام؟ دابا نقول لكم علاش خرجوا الاجرام، ودابا نعاود لكم واحد القصه. وهادشي ديالو، وهذا البناء العشوائي وهذه التربية وسط هذاك المناخ، والتربية اش تعطي، هادشي اللي خصو يكون. ولكن تنعاود نقولها، الدولة خصها البديل. البديل دوك الناس يحطوا في الشارع العام بديل. البديل الناس اللي عندهم غير كراس يكون بديل، ماشي غير حيد من هنا، حيد من هنا، ولكن سير هنا. نقول حيد من هنا وسير هنا، ماشي حيد من هنا فين نمشي؟ بقى تدور في راسك، وممنوع هنا، وحيد من هنا. ولكن يكون البديل، يكون البديل. وكان على الدولة تصوب اسواق نموذجيه كبيرة ومزيانه وفي حوانت وندخلوا لها الناس، يدير ساحات اللي عندها اسوار، عندها ابواب، وندخلوا لها الناس. لابد من البديل، خصو يكون البديل باش نحلوا هذا المشكل ونحلوه نهائيا. الا كنا بغينا نحلوها مؤقتا، نبقاو ندير كيما مولفين تنديروا مؤقتا مؤقتا، حيد كروسه وغدا تيحطها، حيد كروسه وغدا تيحطها، دخل كراسة ديال القهوة غدا تيحطهم. هادشي ما بغيناش، ما بغيناش بلادنا ولا الوطني اللي فيه. والله شاهد عليا تنبغي بلادي باش نهضر بهذه الطريقة هذه. والسلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديدة ديال اليوم. اليوم قانون اخر في المغرب، القانون اللي هو قانون المعقول، الدفاع الشرعي. السلاح تيخدم. مجرم يهدد حياة شرطي، اضربه بالقرطاس. يهدد حياة المواطن، اضربه بالقرطاس. انا اليوم مشى داك الشيء داك الزمان. شي واحد صحيح يبغى يبان على البوليس ويمشي يبغى يهددهم ويهز ويدير جداده، ما لقيت الحل السلاح. راكم تتشوفوهم، شحال واحد كلا هاد العامين و3 سنين، شحال واحد مشى للقبر، شحال واحد عاهة مستديمه مشى على عينه باردة. القانون راه تيضمن حقوق ديال الشرطي وديال المواطن، والقانون تيسمح للشرطي باش يخدم السلاح ديالو يخدمو. تحط خطر خدمو. جبد عليك جنوي يبقى عليك وبغى يضربك والناس تيغوتوا، وحده في السبطان اخرى فيه طق، صلاة على النبي، وما عنده ما يطرى. على هذا الشيء هو اللي جعل هاد تحياتنا ما بقاوش في البلاد، ما بقاوش تيبرزوا بحال هادو. حتى لا برز واحد الوقت تيطفى. غا تيبان شي شوية شي واحد شي مدينة تيشعل شي شوية، فلان ما فلان، تتعرف تيمشيو تيجيبوه. حتى الولاد ديال اليوم الحمد لله، البوليس ديالنا دري تيتريني ودري صحاح. راكم تشوفوا شي وحدين في الشرطة القضائية تيخدموا وفي التدخلات، شي وحدين يعجبوك الحمد لله. ما بقاش شي واحد غادي يخدم فوق القانون ولا يلعب فوق القانون بالصحة ديالو. وقال لي الاخوان، هضر على ناموسه. هاد الناس هادو القصص ديالهم معروفه. هادو كانوا صحاح، صحة طبيعية ماشي ديال الرياضه، كانوا خطيرين، كانوا عايشين بالصحة ديالهم، عايشين ما تيحترموا لا مخزن لا هادي لا ديك، والمخزن كان تيتجنبهم. كانوا تيدوزوا الحوانت كذا، اعطيني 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 ديك الصحه، ارا ابا فلان شي كوكات جوج جوج، كان تيمدهم ليه، فلان ارا شي كذا كذا، تيعطيهم ليه. دابا مابقاش هادشي هذا. يمكن شي براش في شي دروبه دابا حدا شي كلب، شي بيتبول، واش مشي شوية بنادم ما انا نمشي للحبس. لا لا، هذوك تيمشيو غير البوليس، ثلاثة البوليس تيصرخوا والدي وتيجيبوه. ما بقاش داكشي اللي كان بكري، اللهم لك الحمد. هاد ناموسه بوحدو اللي غنهضروا عليه دابا، اللي قالوا لي الاخوان هضر على ناموسه. ناموسه كان بحال ابراهيم ونزا، كان عنده شي 2 متر، كان صحيح صحيح، شي 2 متر في الطول ديالو. الناس تعرفوه، الناس تعرفوه مزيان، surtout الناس ديال يعقوب المنصور. كان صعب مع واحد خينا سميتو حشحوش، الله يرحمهم بجوج. هاد الجوج، surtout ناموسى كان خطيرا، وكانوا الناس يتجنبوه حتى في الطريق اللي كانوا تيتمشاو، انه كان غادي حتى شي واحد قدامه تيقول التحية بنادم، شي واحد جاي ملي تيقول جاي داخل فيا بحال زي تيعطيه. كان خطير، كان الناس يتفاداو وتيتحاشاو، الناس تبيعوا والشريه، كان شي حاجة تيعطيوها ليه. كان كما تيقولوا باللغة السوقية حصلاص. شنو هو الحصلاص؟ اللي تيديها بصحته، اعطيني اعطيني اعطيني. دابا كاين شي حصلاصه كاينين، كاين شي وحدين تيهزوا واحد الميكا في يديهم، تشوفهم تيكون تا هو مدوز قرقوبين، مدوز الحبس، رقيوق مهلوك بالحشيش، شي سردينه خويا الله يرحم بك بغينا نتغداو، تيعطيوه السردينه. زعما هو تيسعى، هو تيطلب الصدقه، ولكن تيطلبها بديك الطريقة ديال حباس ولا صحيح ولا راه راسك مع منه. ولكن كاين الخضار اللي تيعطيك الخضار تيقول اكثر من ولا تسير بعد مني وتا بعد مني اش من تفاحة ولا هذه ولا هذيك، وتتلقاهم بك تيمشيو عند داك الخضار مسكين مول الكروسه اللي مسكين ما عرفش داك هذا العالم ديالو، تيعوم عليه وتيصلص عليه وتيقول خويا شي بنانه خا صغيره، بنانه ها قطيعه. عاوتاني ندوز عند الحوات، خويا شي جوج حوتات. الاخرين تيقول نعطيه ما فينا ما نتصادع معاه، الاخرين غير ما خصهم صداع. وتيعزل هو الوجوه، تيعزل دوك شي مرة بغا القزبر، شريفه الوريده قزيبر ندير جميله، وتيبقاو يجمعوا بهذه الطريقة هذا. تتشوفوهم كيما قلت لكم، تتلاقى مع شي خضار تا هو دوز عبس، تيقول تبعد مني يا بنادم وهاد تفيفيحه، والله ما ديها بالرب لا ديتيها، تاش من تفيفيحه واسي تخدم على راسك. وراني عاد خارج، تيقولوا ندخلوا كاع نرجعوا ليه نيت، عاد خارج، عاد خارج زعما خارج من الحبس. واحد النهار واحد خينا جبد لي ورقة بحال هذه الصفراء ديال الحبس، قال لي با خراز ها انت خرجت نهار 6 في شهر 7 هاي وعاوني. زعما ديك الورقة الحبس عاوني، زعما لما عاونتينيش انا باقي جديد خارج من الحبس نقدر نرجع، عاوني ابا خراز عاد خرجت هاي نهار 6 في شهر 7 عاد خرجت، ودوزتها كلها في التوبه. التوبة هو البلاصة الخايبة في الحبس، انا دوزتها كلها في التوبه، والوالدة ما تجيش عندي فهمين انا كرتني. يعاود لك قلنا لكم انا اسيدي هاد، اسمحوا لي قلت لكم اسيدي هاد ناموسه كان قوي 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 بزاف، وكان خلاص، وكانت في شي وحده جات برا منهم، شي واحد ماشي كان مزيان، شي واحد تبرى منه قال له فلان دار ليا ودار ليا ودار ليا، تيمشي يخلي ضربوه. بالمقابل الاخر تيقول له انا غنجيب لك شريبه ونجيب لك شوف ليا معاه، الاخر تيمشي تيخلي ضربوه. هذاك تيخدم بحال sbire كما تيقولوا بالفرنساوي، un sbire. sbire هو اللي تيدافع على الاخرين بالفلوس. وكان معاه داك حشحوش، حشحوش كان اقل منه في القوة ولكن داصر، داك حشحوش داصر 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 داصر. من الحوايج اللي دار هذا شهورين عندنا موسى، واحد النهار هز واحد المخزني غيتزايد معاه في الزنقه، وهز المخزني من عنقو وهزو، الناس كانوا حاضرين. منهم السي عبد السلام، منهم بوشعيب اللي تيعاودوا لي، قال لك لقى ليه ظهرو مع حيط ومعلق، رجليه مهزوزين من الارض وشادوه هكا. شي مرة شي دري تيتناقش مع في الزنقه، والدري ما عرفوش، هزو رماه في واحد الدار لداخل، الدري تهرس من يديه ومن رجليه، رماه فوق الدار. الدور اللي كانوا في قوم قصار، رماه فوق، دخلوا عند الناس. كان مثلا شيخ الدار عنده كروسه حاشاكم فيها حمار، تيدخل تحت الحمار وتيهز الحمار تيقلب الكروسه وكل شيء. كان قوي، تيدعي بالقوة وتيخدم القوة ديالو، وكان ديما غادي على هاد البناء هادو. الناس كانوا بلا ما يعيطوا على البوليس، البوليس لا سمعوا موسى ما غيجيوش، ولا جاو راه معنا موسى ما غيدير ما حتى شي حل، ما غيديوش، يقدروا يفرقوا داك الصداع ونا موسى ما يركبش معاهم ويمشي في حالته. ويقلب على شكون داك اللي عيط على البوليس، اللي عيط على البوليس ويجي يخلي ضربوه. كان داك الحي يقول منصور هذاك موسى، تيقول الله يخرجها معاه لاباس وصافي. حتى واحد النهار كان موسى دايز، وواحد ولد شاب كان عايش مع مو، كان باه ميت، كان دري صحيح صحيح، وكان نفس، كان رويجل كما تيقولوا، كان راجل. هذاك ناموسى دايز، وذاك الدري كان جالس على واحد الكرسي وطلق رجليه. ناموسى جا هو يجرو من رجليه، جرو واحد المسافة وطلقوه، عاشق عليه. هذاك الدري كانت قدامه واحد الجريدة صغيره، مشى حيد منها واحد العمود من ديك الجرده وجا تيجري، والاخر صافي سكان مع راسو، دار الفعلة ديالو، جرو من رجليه طيحوه غادي، هو يضربوا راسو، طو ضربوا راسو، طاح طاح ناموسى ما ناضش. جات سيارة اسعاف ادات ناموسى. هذاك الولد اللي ضربو مشاو عنده البوليس. عندنا الصهد بزاف في الزنقة، والاستوديو تا هو سخن علينا شويه، ما عندي ما ندير. درنا ال ventilateur غادا تسمع، درنا climatiseur غادي تسمع، غتبقى تقول لي السي الخراز شنو هادشي تيغنغن واحد الصوت عندك. اللهم ما درنا والو وبقينا في هاد الصهد دابا تنحس بها انايا. على اين حنا تنعاودو دابا. هذاك الدري داو البوليس، ناموسه داو السبيطار السويسي، بقى ناموسه تما واحد المدة وكوما. واحد النهار ناموسه تقعد، هذاك مشى للحبس، بقاو تيتسناو ناموسه تيفيق في المحكمه. ناموسه قال لهم انا ما غنتابعوش. الناس بقاو تيقولوا هذا ما تابعوش هاي، والاخر خرج من المحكمه، هذا ناموسه ناوي يقتل داك السيد، داك الدري قلت لكم غادي يقتلو. هذاك الولد تيقول الناس دير احتياط، كان دار احتياط مع ناموسه، ولا تا هو اكثر من داك ناموسه، ولا بين الصحة ديالو هذا وهذا. اش دار ناموسه؟ وهذا الولد سميتو ولد عيسى، ولد عيسى بويه، شنو اسماء ولد عيسى بويه. هذاك الدري هذا ناموسه تصاحب مع داك ولد عيسى اللي ضربو، تصاحب هو وياه، تصاحب هو وياه. هو شد داك الدري، باش قلت لكم الجريمة تتعادي، شحال مرة تنقولها لكم الجريمة معدية. شد داك الولد اللي كان غير جالس قدام دارهم وصحيح مع امو وكذا، شدو وتصاحب معاه، وتصاحب معاه، بقى تيخرج هو وياه، ولا تيشربوا وياه، ولا تيتعشوا هو وياه، وردو تيديروا بالفعيل هو وياه. جلسوا هذا يديو لهذا ياخذوا هذا، ولاو بجوج، ولاو قوة مدوبله، ولاو جوج. الناس تيقولوا كنا تنقول يا ربي عندنا موسى يطيروا عنا الله، ولا مع هاد ولد عيسى تاهو، ولاو جوج ديال المجرمين. ولد عيسى تاهو ولا حاكم في ال quartier ديالو والحومه ديالو، انه ولد عيسى بوي صحيح، وزايد عليه ناموسى قوي تا هو وصحيح. ولا واحد النهار شي واحد الصياد تيصيد في البحر. تعرف قصر البحر اللي تعرفوا الرباط، قصر البحر كاين تما الحجر، الصياده ديما تيمشيو يصيدوا تما، الصياده الكسوة. تيشوف ناموسه طيح فوق واحد الحجر لتحت، هبط تشافوا وعرفوا بانه ناموسه، وعرفوا بانه ميت، ومشى عيط للبوليس، وجاو البوليس شافوا ناموسه، وتلقاو ناموسه وجاو من هنا متقب، من هنا متقب، من هنا متقب، يديهم متقبين هذا، وعرفوا داكشي. من الناس الصياده تعرفوا داكشي، تعرفوا بان ناموسه طاح تقريبا واحد يومين 3 ايام وهو طايح تما. واش ناموسه تقتل في التربة تما؟ واش ناموسه كان مع شي واحد وضربو، كان تيشربوا وياه في الحجر وضربو رماه لتحت؟ واش ناموسه زلق وطاح لتحت؟ ولكن ناموسه كما تيقولوا في ذاك الوقت البوليس تيقولوا بقى 3 ايام تقريبا هو تما، اي الجسد ديالو بدا في الحلال. وتيضرب عليه الماء وتيرجع، تيضرب عليه الماء وتيرجع، ولكن كلهم مقروص. والصياده اللي تما تيقولوا ما كاينش اللي غيقرصوا ديك الجروح اللي فيه الا ديال الطوبات ديال الفيران. الفيران تعرفوا البحر كاين الحجر، الحجر تيعيشوا في واحد الطوبات كبار، تيعيشوا في الحجر تما، ما عرفتش كيفاش تيعيشوا في الطوبات، شنو تياكلوا دوك الطوبات. راه كاين كاع في les mounes ديال المغرب، ال moune ديال القنيطره، المهديه، ال moune ديال الرباط، ال moune ديال الدار البيضاء، تيكونوا دوك الفيران تيعيشوا في الحجر اللي في جنب البحر، تيكونوا كبار دوك الفأرات الطوبات، تيكونوا كبار les taupes، تيكونوا كبار. تنشوفوهم بعض المرات مشينا تما، كنت تنصيد، تيبانوا لي تيدخلوا تما دوك التخربيق تما ديك الحجر. وهذوك ما تيلقاوش شي جسد ديال الانسان. وتعرف ان الطبه، هذا الفار هذا ماشي الفار، الطبه، الطبه من تلقى واحد جسد الانسان تيبقى في واحد البلاصة تتعضو باش يفيق. اذا شافتو عضات وما فاق شيء، تتعاود تعضو، تتعاود تعضو، في الاخر تجي هي والمجموعة ديالها وتي attaquer، تعرفوه ميت، وتيديروا فيه ما بغاو. هذا الشيء وقع ماشي غير وقع في غابات، وقع في ديور، وقع في جنب البحر، وقع تيوقع ان الفيران من اولى تمشي واحد يعرف هذاك الجسد واش حي ولا ميت في قرصة وحده، في عضه وحده. اذا تاكدوا ميت، اذا خليتيه تما راه تيديروا فيه مشكل كبير. هذا الشيء هذا خلق الله كاد الحيوانات فكا لقاو الطبات هما اللي هلكوه وهلكوا ليه الذات ديالو وجبدوه في واحد الحالة يرثى لها. وبقى الكلام ما بين الشك واليقين، ولكن ما تعرف شيء. اننا قلبت على شي مسطرة ديالو تعرف، لقيت المسطره اللي فيها مات، ملقى جثة هامدة على فوق الصخر على شاطئ قرب قصر البحر، وما كاينش شي حاجة اللي تعطيك تقول لك اللي مشكوك فيه فلان او فلان او كان مع فلان او كان مع فلان. مات ضعيفا، مات ضعيف، ما عرفوش كيفاش مات، يمكن طاح تما، يمكن كان سكران طاح، يمكن كان مع شي واحد، الله اعلم، ولكن ما عرفوش شكون اللي قتلو. ومات ناموسه وكان قوي ومات ضعيف. الضعف ديالو تمثل في انه في الاخر ولا تاكلوه الفيران، تاكلوه الفيران، الجسد ديالو تاكلوه الفيران. وهذا الضعف هذا تيبين بانه ان كنت قويا فستموت ضعيفا. عرفنا شحال من واحد كان صحيح وكان قوي وكان ظالم من هاد الظلام بحال هادو وكانوا معتدين، وفي الاخر شرفوا، ولاو الدراري تيضربوهم، ولاو حالتهم حاله، تبلاو بالكحول. تيقول لك هذاك راه كان ولد الحرام، هذاك اش كان تيدير، شوف كيدير شيباني يدير هكا. تيموتوا بالضعف وتيبين الله الضعف ديالهم قبل ما يموتوا. خليه تيموت في صحته، تيموتوا ضعاف. سبحان الله العظيم، هكا كانت حياته حتى مات. هذا اللي تنقولوا الناس تيقول لي هضر على ناموسه، هذه حياته كلها. شنو غنهضر عليه اخر؟ نهضر عليه واحد نضرب واحد المراة، واحد نضرب كذا. كان قويا وبقوته كان تيستغل القوة ديالو في الاعتداء على الغير، ومات ضعيفا كما قلت لكم. هادشي اللي مجبدنا على ذوك الناس اللي كانت عندهم القوة قوية والقوه كثيرة وكان معتدون. وجبت على مثلا الرباط، الناس ديال الرباط، مع انه كاين اذا جينا نشوفوا مراكش تلقى العجائب والغرائب، ولقاو مكناس ولقاو فاس لقاو، ولكن الحمد لله هادشي ما بقاش في المغرب. السمية اللي بان تطير، السمية اللي بان تطير. كذا كنشوف الناس تيبيعوا الشراب في ديورهم ودايرين guichet وكاين الحديد وتيبيعوا الشراب لمدة 15 عام، 16 عام، معروف فلان تيبيع الشراب، والدواديه معروف بالشراب، ولد فلانه معروف بالشراب. الحمد لله اليوم تيبان تيبيع الشراب، تيضرب واحد هاد الشهير، تيجي يفرعوا ليه الباب، تيديو الحبس. بقاش داك الشيء هذاك، امور غادا مزيان من الناحية الامنيه، واللهم لك الحمد. غندخل الحلقة ديالنا اليوم. ان هذه هاد الهضرة الاولى غير قلتها الناس ديال الرباط، الناس تيجلسوا معايا وتيهضروا معايا وتيطلبوا مني باش نقول لك بحال الهضرة هذه، وانا قلتها وقلت المعلومات اللي عندي. مزيان، الحلقة ديالنا اليوم واحد الوقت في التسعينات، بداية التسعينات، 95، 96، ولات واحد الظاهره، تعرفات واحد الظاهرة ديال سرقه البهايم، سرقه البهائم كما تيقولوا. ما الحبس الفرقش، الفرقش هما ديك الشفار اللي تيستقل البقر، تيستقل الغنم وكذا، تيتسمى تيدير الفرقش، اي الخدمة ديالو الفرقش، مهنة، اي الشفاره ديال الحيوانات. كانت شهرات بزاف، شهرات بزاف، وتشهرات ماشي غير في النواحي ديال القنيطره. وصلتنا واحد الرباط في سلا، ناحية سلا، في الناس اللي تيربيو البهايم وداك الشيء اللي عندهم الكوريات، في العروبية ديال سيدي قاسم، سيدي سليمان. تعرف بانه ولات السرقة ديال البهائم بزاف، حتى انه ولاو عصابات تيسرقوا هاد البهايم هادو، لان كان البيع ديالهم سهل، كان البيع ديالهم انهم بغيتي يشدوهم تيديهم يبيعوهم لدوك صحاب السوق اللي تيبيعوا اللحم في السوق، ودوك صحاب اللحم في السوق تيبداو هذا مول الكفتة تيدير كفته، هذا اللحم تيعلق اللحم. كان داك التسيب تعرفوا ديال اللحم ديال الاسواق، راه كان تسيب. هنا اضطرت البوليس باش السلطة القضائية يبقاو يدوروا ويقلبوا منين كان المنبع ديال هذه الجريمة، شكون هاد الناس اللي تيسرقوا البهايم، شكون هاد الناس اللي لمن تيبيعوا، لمن كذا. بقاو البوليس تيدور، كل مرة تيشدوا واحد، مرة تيشدوا جوج، مرة تيشدوا عصابة، ولكن الشغل كثر، الشغل كثر. هاد الجريمة كثرات وبانت في ذاك الوقت ديال سرقه البهائم، بحال الجريمة الان ديال الاورو، مالين الاورو اللي باقيين دابا خدامين كيبغاو، مالين الاورو اللي تيقولوا الناس راه عندي اورو مخبي في الدار، يلاه معايا عافاك خذوا ولا صرفوا ليا ولا بيعوا اشتري معايا فيه ولا كذا. اللي باقي دابا واحد العصابة ديال الاورو كاينه دابا في النواحي ديال سيدي يحيى وسيدي سليمان، سيدي قاسم. دابا مشاو حتى لوجده، مشاو حتى التنغير، ولا تيديروا هذا الاورو هذا، باقيين تيتصيدوا شي وحدين طماعه تيتصيدوا، الطماع تيتصيد. وهذه الجريمة سميتها جريمة الاورو. باقيين الطماع الان تيمشي يقلب، لان الطماع شكون تيخرج عليه؟ الكذاب تيكذب عليه، والطماع تيطمع تيقلب على الاورو، تيمشي يخرج يضربوه ويدوا ليه فلوس ويمشي بحالته. هاد الظاهرة قلت لكم كيما هكا شهرات ديال سرقه البهائم، البوليس خدامين. واحد النهار واحد la brigade البوليس ديزا حدا la gare ديال ال train. La gare تعرفوا محطة القطار، كاين واحد تيكون فيها ال train تيدوز وتيوقف وكذا، وكاين فاكوات، des wagons، فاكوات او المقطوره ديال السكك الحديديه، فاكوات. كان واحد فاكوات تما واقفين، وكل gare في المغرب تلقى واحد العدد ديال الفاكوات واقفين تيخدموا من السلعة الا بغاو تيخدموا من السلعه، وكاين اللي تيبقاو تما قدام واقفين تما مده. واحد العساس تيعس هذوك الفاكوات، وقف البوليس قال لي ودي واحد جوج، واحد مغربي واحد افريقي، جالسين في واحد ال wagon، وهذه السيمانة هما جالسين تما وفي ذاك ال wagon دايرين البوطه وعندهم الغطاء وفراش، وتيخرجوا تيسدوه بواحد السلك غليظ وتيرجعوا وراه هذاك ال wagon دايز ليه، جا مطرب لهيه في الخلا وساكنين تما، ما عرفتوش شكون هما. جاو البوليس la PJ دخلوا عندهم لقاهم بجوج في الليل. عفوا عفوا عفوا، انا عيان شويه، باش عيان نقول لكم باش نتفوه واعتذر. درنا واحد فيلم كبير شاركت فيه، long métrage، راه قلتها لكم، جاك بوت سميتو جاك بوت الربحه، غادي تشوفوه ان شاء الله في القاعة السينمائية وغيعجبكم الحال. وعياني عييت لان درناه في الدار البيضاء في مراكش، مشينا للصحراء اكافاي في الصحراء حدا مراكش، وكان الصهد وهذا. المهم جيت عيان، جيت fatigué والله العظيم، ولكن الواجب ديالي تنقوم به في اتجاهكم، عندي ما ندير. البوليس مشاو عندهم لقاو جوج، لقاو ذاك الافريقي ديال داكشي ديال الافارقه، لقاو معاه مغربي. السلام عليكم بوليس، الشرطة القضائية la PJ، التعريف ديالكم؟ ما عندناش التعريف. كيفاش؟ واحد قال انا ضاع، ذاك المغربي تيقول انا ضاعوا لي اوراقيا ومشاو ليا وكذا وكذا. اش تدير هنايا؟ وا انا هذا صاحبي جا عندي من افريقيا وتصاحبت معاه، افريقي مسكين ما عنده حد هنايا، تصاحبت معاه، والمهم مادام قالت لي ما تدخلوش عندي، وبقى فيا بزاف وبقى فيا، وجيت هنايا جبت ليه هاد الفراش، جبت ليه البوطه، تنجي نجلس معاه هنايا، تنبقى معاه حتى شي وقت تمشي في حالاتي وكذا كذا كذا. La carte عندك؟ ما عنديش la carte. وانت افريقي؟ Non, j'ai mon passeport, mon passeport il est là, c'est le monsieur là. قال لي ودي راه عطيني واحد ال sac ديالو راه عندي في الدار، وما عرفتش واش فيه passeport ما فيش passeport. قالوا لي خينا votre passeport؟ Il est dans mon sac. وتيهضر في هضره فرنساويه كما قال الاخوان، قال لك فشكال ما مقاده، كيما عاود لي هذاك الشرطي تو mais le sac c'est le monsieur là راه m'a pris mon sac celui، راه عنده ال sac ديالي. كان فهموا بانه ال sac ديالو عند صاحبو. قال لي ال sac ديالو ربما يلقاو فيه ال passeport ديالو. قال لي نوضوا نمشيو. داهم بجوج، داهم l'APJ. بقى تيبحثوا معاهم شنو هنا. واحد لقاو عنده شي 50,000 فرانك، الاخر عنده شي 120,000 فرانك. هذاك افريقيا عنده شي 120,000 فرانك، الاخر عنده 50,000 فرانك. عندهم شي نيبروات، عندهم شي جوينات تيكميو مخدرات. لقاو عندهم تما ثلاثة قراعي ديال الشراب باقيين عامرين، لقاو وحده خاويه، داو كلشي. بعدا عندهم علاش يشدوهم. داهم، قالوا لك خينا انت la carte ما عندكش؟ قال لهم ايه. سميتك؟ عطاهم السمية مقلوبه، ماشي الافريقي الاخر، السمية مقلوبه. مشاو خدا البصمات ديالو، جبدوا البصمات ديالو، لقاو بانه السمية عطاهم مقلوبه. قالوا له عطينا سميتك، عطينا سميتك الصحيحه، زعما خبيتي la carte ما صافي نعرفوا سميتك. هو يعطيهم سميتو، قال سميتي فلان. تبين بان واحد السيد عنده صوابع كثيره، تجار في المخدرات، تجار في الخمور، استهلاك المخدرات، استهلاك الخمور، الضرب والجرح، الضرب والجرح، الضرب والجرح. ولقاو شي على الضرب والجرح، مبحوثين من اجل الضرب والجرح. هذاك الافريقي ما عنده la carte لا والو. افريقي تيقول ال passeport ديالي في ال sac عنده. قال الاخرين نمشيو معاك للدار. مشاو معاه للدار، مشاو معاه للدار، تتلقى امو والافريقي معاه. مو خرجت، السلام عليكم السلام. الدراري خلاو هذيك في الطوموبيل، نزلوا عند الام. خدمة ديال الحريفيه، ما بغاوش ينزلوا في الضربة الاولى، نزلوا غير المراة. عندك لاله ولدك؟ عندي. اش تيدير؟ واه وليدي كل مرة فاش تيخدم. فين هو؟ انا في الطوموبيل. قالت له سيدي كان ضرب مرتو، ضرب مرتو، تخاصم معاه وضربها ببوطه للراس، ومرتو داوها للسبيطار هادي شي 4 شهور، ومن تما شدوها في السبيطار، ما عرفنا فين كاينه، هو ما عرف فين مشى. اذا هو recherché على الضرب والجرح في حق مراته. هبطوه من الطوموبيل، قال لي هبط، هذه امك؟ قال لي ايه. شكون اللي ضربتي انت؟ قال لي ما انا كنت ضربت مدام. تيعاود لي داك البوليسي في الحبس، قال تيعاود لي واحد داك البوليسي اللي عاود لي القصة هذه، تيقول لي هاد السيد هذا اللي دابا مشاو مع الدار تيقول ضربت مراتي، هذا كان business، تيبيع ويشري في الشراب وتيبيع ويشري في الحشيش، مسخوط الوالدين. واحد النهار ناض داز واحد البنت في الزنقه، ساكنة في الدوار ديالهم، كان هو ساكن في الدوار. داز واحد البنت تيعرفها، شدها، حط عليها واحد الموس وجرها لدارهم واغتصبها وطلقها. مشات البنت عند ال gendarmerie الصباح، شهادة طبية وروينه. شدوه داوه للحبس، داوه للحبس، حكموا عليه ب4 سنين. ديك الوقت اللي كان 4 سنين اللي حكموا عليه، كان هو خدام تي يتفاوض مع ديك المراة اللي مغتصبه، تيصيفط امو، تيصيفط خواتاتو، تيقول لها انا مغتصبك شاي وانا كذا وانا كنت نبغيك وانا هذا وانا ناوي نتزوج بك وكذا. شو تيقول لها؟ انا نخرج من الحبس غنتزوج بك. السيدة تحكم ب4 سنين، ولكن هي في الاخر ولات دافعه تنازل ودافعه بانه غيتزوج بها، ولات تدير محامي عليه وكذا وكذا، ولات تزورو في الحبس. تصلحت العلاقة بيناتهم بعد الاغتصاب، خرج من الحبس وتزوج بها، تزوج بها. يلا جابها، خرج من الحبس وتزوج بها، داز واحد العام معها في الدار، وفي الدار بدا تيبيع في الشراب وبدا تيبيع في الروينه وبدا هذا. قالت لي ما تبيعش الشراب، ما تبيعش الشراب، وجيت تغاوتو، خصني تخدم هاد الشراب غيديك الحبس، وانا كل ساعة دقان عليا دوك تيبغيو الشراب والمصائب كحلة كذا كذا كذا. حتى واحد النهار ويجيب لي داك الافريقي، داك الافريقي تيقول كان معاه في الحبس، كان معاه في الحبس. جابوه، قالت لي ما يدخلش عندي، ما يدخلش عندي وما يدخلش لداري، بعد مني هذا ما هذا. ناض سيدي طلع ليه الدم، هز واحد البوطه صغيره، بوطه د غاز، هزها وضربها الراس، طب ضربها الراس، طاحت، طاحت، شاف الدم بزاف وداك الشيء، قال الافريقي يلاه نمشيو بحالنا. هما يسلتوا، سلتوا، مشاو بحالهم. مشاو، هو الافريقي يعلم الله واحد 4 شهور اش داروا فيها، فين كانوا تيعيشوا، فين كانوا تيسرقوا، اش تيديروا، حتى الوقت اللي تسدوا في ذاك الفاكو. ولكن اش كانوا تيديروا غيبان لنا في ديك 4 شهور. خلى مراتو مضروبة ومشى. مراتو اش وقع عليها بعدا؟ هي هزوها كوما، اي ما تتنوضش، مغمى عليها، وداوها للسبيطار ديال القنيطره، ومن السبيطار القنيطره داوها للسويسي، وبقات في السويسي السيدة مضروبة تما. البوليس من جاو سولوا على المراة، قالوا راه في السبيطار، بغا يتحققوا من هذه النزيله، لان المراة من ضربت كانوا جاو الجدرميه على المكان، جاو الجدرميه هزوا المراة، خبروهم مالين الدوار، خبروهم ودوا المراة. هو جهز حوايجو وهرب، هو بقى مبحوث عليه عند الدرك ديال دوارهم، والمراة داوها للسبيطار. هو مشى مع داك الافريقي صاحبه، مشى هو وياه. الجدرميه داروا مذكرة بحث. Bon، دابا جابوه للدار، تاكدوا منه راه ضرب المراة، خصهم يمشيو عند الدرك باش يقول الدرك المذكرة البحث اللي عليه كذا، حنا شديناه، ويشوفوا مع وكيل الملك، ربما الدرك من غيشدوه باش يتصنتوا ليه حسب المراة واش وقع عليها وكذا وكذا وكذا. ولكن لابد ما ينتقلوا البوليس السويسي باش يشوفوا المراة واش باقا تما، واش خرجت ما رجعتش للدار، واش ماتت، لان المراة ما كانت يزورها حد. ومن مشاو البوليس للسبيطار تيقلبوا عليها لقاوها، ولكن لقاوها كوما، المراة ما تهضرش ما تتكلم شيء. الطبيب قال لهم اودي هاد السيدة هادي راه دابا جي 4 شهور هي السبيطار وراها كوما وتنوكلوها غير بداك الرضاعة وداك الشيء ودير لها سيروم، ما تيزورها حد ما تيجي حد، غير الزوار تيعطيوها دانون يعطيوها داك الشيء. حنا ديال معاها قابلين عندنا وكاين، راك تعرفوا المستشفى ديال بكري، لا السويسي ولا غير السويسي، الناس كانت تيجلسوا شهرين 3 شهور في السبيطار غير على تهريسه ولا شي حاجة. اليوم ما بقاش الحمد لله هذا الشيء. دابا اما هاك واما هاك، اما تخرج اما تمشي لمستودع الاموات. طف طف، صلاة على النبي، هذه باش مزيان. دابا السبيطار اما تيجي الطبيب تيعيط عليك تيقول لك غدا اجي وخرجوه، راه الحمد لله ولا بخير، تيقول لك وخصكم ديوه راه مول الامانة دا امانته، وتيكم ديوه للدار حسن يموت في الدار. هادشي اللي ولا، يعني تقدم. ديك الساعة السيدة مرمية في السبيطار، بقات شي 4 شهور تما مسكينه السيدة كوما، تيوكلوها بالسيروم، تيوكلوها بكذا، تتحل عينيها كما قال لك تسدهم، تقول شي كلام كاع ما مفهوم وهي تما. الطبيب قال لهم هذه واخا تصح غتكون عندها شي عاهة مستديمه، اما ما تهدرش اما ما توقفش اما كذا اما كذا. تاكدوا من المراة، ما تاكدوا من المراة كما قلنا، اتصلوا بالدرك الملكي. الدرك الملكي قال لهم ودي هذا السيد هذا راه مبحوث عليه من عندكم، ثم اللي درتوا ليه ال recherche، لانه ضرب مراتو. مراتو تاكدنا منها راه كاينه مستشفى، راه باقا مستشفى، باقا ناعسه تما، ها هو السيد هذا. وكان داو معاهم حتى داك الافريقي تا هو معاه. هذاك الافريقي دخل واحد الجدرمي، تيقول ذاك العميد حتى كنا خارجين، هو يجي واحد الجدرمي جاي من ال service داخل ويقول السلام عليكم البوليس، لاباس بخير لاباس. هو يشوف ذاك الافريقي ويقول له ولد الحرام المميز هذا فين لقيتوه؟ قال لي انا سميتو المميز هذا ديما تيضرب بالموس هذا. قال لي انا هذا افريقيا، قال انت من افريقيا؟ هذا ولد الحرام هذا الشيء. قال السرقة ديال البهيم صابروا كلهم مشدودين، هذا هو اللي كان تيوريهم البهيمة وفي النعسه وتدخل يحلها لهم من القنبه ويدفع يخرجها لهم. هذا راه رئيس عصابة recherché عندنا، تنقلبوا عليه وراه معروف بالمميز، هادشي اللي عنده. هما يدوروا في ذاك الافريقي، قال انت سميتك؟ انا سميتي بوجمع المميز. بوجمع المميز، هذا المميز، هذا مسخوط الوالدين هذا بوجمعه كان عنده غير هو وباه وامه، وتيقولوا الناس قتل بوه بالفقصه، شفار، خرج شفار من صغرو، سرق بوه، سرق الجيران، سرق الناس، في الخمسة ولا تيسرق البهيم. فيما كاين شي بهيمة تيمشي يدفعك بحال السرح وتيديها. وكان شي عصابة تعرفوا معاه، وتعرف معاه واحد عنده كاميو تيوري البهيم في كاينين. هو يتولى من صغرو، من 15 عام هو مجرم، حتى تولى حتى وصل 28 عام فاش وصل في هذه القضية اللي تشد فيها، وهو تيسرق وتتقدم للمحكمة على سرقه البهائم وما عرفوش البوليس و pointaو ما لقاو لا كارت لا والو، وبدل السمية راسو افريقي. وغاديين بهم عند ال gendarmes على اساس يشوفوا على هذاك على الاخر، يشوفوا ال dossier عند مراتو ويشوفوا ال gendarmes داك الافريقي تيعرفوه ولا شي حاجة او صاحبو شحال هادي او تعرفوه في الدوار باش يكملوا البحث. لقى هذاك الجندارمي، قال لي المميز ولد الحرام هذا، المميز هذا، اش قلت لهم؟ افريقيا عاوتاني؟ قال قلت لهم افريقيا. قال لي هضر هضر افريقيا. تيقول ما salut mon ami، bonjour mon ami، moi Guinée، Guinée équatoriale، افريكا افريكا، Guinée équatoriale. وهنا ندير لكم واحد الخرجه. واحد الدري ولد حومتنا صحيبي هو الدري بوسلام، قال لك مشى لمراكش عند اختو، وواحد النهار جاه الصاد مشى يحسن راسو عند واحد الحلاق. هو يدخل عند الحلاق وبقى تيحسن، هو يدخل واحد افريقي ويقول لهم السلام عليكم، انا افريقيا خوكم، عاونوا خوكم، افريقيا خوكم. هو يشوفه قال لي ابو جمعه. هو يعلق ولد حومتهم، كان ولد حومتهم بحال تيدرسوا افريقي، تيمشي لدوك البلدان تيبقى يدور تيقول السلام عليكم. انا من هذيك القضية وليت دابا شكاك في شي واحد تيكون افريقي تيقول لي السلام عليكم صدق اخويا، تنبقى نشوف فيه تنقول منين انت؟ باش يجاوبني راه عرفتك، تنقول مين انت؟ تنشوف تنثبتو، ربما يقول لي انا من هنا ولا من هنا ولا شي حاجه. تيغلطوا لك اصاحبي، بقينا نعرفوا واش مغاربة ولا ماشي مغاربه. هذاك الجدرمي قلعوه، لقى بانه عنده تكوين عصابة اجراميه وسرقة المواشي، شفار عتيق. وفي ما زيروه جبدت هذاك خينا مشرب، قال لي ما دارت هو ولا ما خرج من الحبس يسرق معايا البعيم وسرق من فلان او سرق من فلان. هو جبد liste ديال السرقات تسرق بعد ما العصابة ديالو تشدت ولا تسرق بهذاك المسخوط الاخر. يصمك براسو، صيفطها للسبيطار، خلاها تما في السبيطار مرمية 4 شهور هي تما، و4 شهور هو هربان من البوليس من الدرك يا ربي، وجالس في ذاك تيتجلوق. هذاك خينا حتى تشدوه ذاك الفاكو بجوج، داروا تما السكنة ديالهم. واشنو هي الخدمة ديالهم؟ كانت يسرقوا البهائم هما بجوج. هذاك انتحال الجنسية باش تقدموا السرقة ومبحوث عليه من طريقه السرقة من اجل جنايه، والاخر تقدم هو معاه في جناية وتعدد السرقات، ضربوا في حق مراته معها عاهة مستديمه، انها في الوقت فاش قدموه المراة بقات في السبيطار. انا من الله واش ماتت وخرج معاها مستديمه، ان الطبيب قال لهم عندها عاهة مستديمه، هاد السيدة ما غتفيقش هي هذيك.